আসসালামু আলাইকুম। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজিম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। লিউদখিলাল্লাহু ফি রহমাতিহি من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما جعل الذين كفروا في قلوبهم حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمات التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد
الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم كأن زجاجا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العلي العظيم আল্লাহ আপনি আমাদের রহমত দান করুন যারা আপনার পবিত্র কালাম শুনেন সবাইকে আপনি রহমত দান করুন the men who hear your Al Quran kindly rahma on them we are sinner we shall go back to you kindly give you rahma Allah Hafiz assalamu alaikum